شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جايب لكم طريقة تسوي كود مزيف، هذا اللي يخلونه للويتشات. بس تروح على الموقع، تروح اول شي هذا اللي راح اخليكم اسفل الفيديو، هالموقع مال كود مي، تطبع بحيث او تكتبه عادي، ما يحتاج لشي، بس هاي الكتابة. هنا تختار مثلا اسم او هنا ايميل او اي شي. هنا هسه راح اروح على ال text، على الكتابة، اكتب مثلا اي شي، مثلا اكتب شي مثلا. نشوف هسه هذا وين الكود، تطلع download. شوف، طريقة سهلة وما تحتاج اقل من دقيقة. بالضغط تجي على الكود، تطي حفظ الصورة. هسه شوف راح ينزل عندك، بس ثواني ما يطول، بس شوي انه بطيء وما يعني. المهم هاي حمل، يطلع عندك هيج. فانا هسه هيج راح يطلع عندك يعني. فانا هسه ما عندي ويتشات بهالجهاز، فما راح اقدر ادخل عليه. بس يعني من راح تسوي هيج، تقدر تنشره وتقولهم مثلا ضيفوا هذا ولد او بنية، من راح يضيفون يتعجبون انت شنو كاتب كتابة يعني. فيعني مثلا انا سويتها قبل شوية بحسابي ذاك الجهاز، فيعني تعجبوا وقالوا لي سوي مثل هذا الشرح، وسويت لهم شرح ويتدللون.